احيانا بيبقى في عندي مشكلة هنا في مواقيت الصلاة، ان بتبقى اقل او اكتر الميقات الصحيح، دقيقة دقيقتين مثلا 3، فانت بتبقى عايز تظبطها. ففي حالتي هنا ان الساعة مثلا المفروض توقيت الظهر عندي 11:59، فهو ظاهر لي هنا 11:58، فانا هحتاج ان انا ازود دقيقة على ميعاد كل صلاة بحيث ان مواعيد الصلاة تكون مظبوطة ان شاء الله. ده مثلا المفروض يبقى 6:39، وده المفروض يبقى 5:13 وهكذا. فبدوس على ست واجيبه على اخر حاجة واشيل ايدي من على الست. هلاحظ هنا ان هو بيظهر لي الفجر وبيقول لي انت عايز -1 ولا 0 ولا 1. فانا الفجر عايزه يبقى 5:13 كده مظبوط، ادوس ست. الشروق عايزه 6:39 ازود 1، ادوس ست. الظهر 58 عايزه 59. العصر الساعة 3 بالظبط. المغرب 20، وهكذا. ارجع ده، هلاحظ هنا ان الظهر بقى 11:59. فكده احنا قدرنا نظبط الاوفست اللي هو الدقايق الفرق مواقيت الصلاة. لو حبينا نجرب صوت الاذان، الساعة دلوقتي مثلا 11:19، هجرب ان انا اخليها 11:75 عشان نسمع صوت الاذان. ادوس ست. الاسهل ان انا انزل تنازلي بدل التصاعدي وارجعه تاني. فمفروض في الحالة دي ان هو هيأذن خلال دقيقة. هنلاحظ ان في علامة الاذان، معنى كده ان ده هنا لو هو مقفول مفيش في صوت، العلامة نفسها تبقى موجودة. هنحط الساعة وننتظر ان هي توصل 58. عايز نعمل ستوب. المنبه نفس الموضوع، لو حابب ان انا اظبط المنبه. ده المنبه اليوم مش ده، فهنستنى حوالي دقيقة. طبعا احنا لو عايزين نعمل خاصية سنوز بالمرة، هنلاحظ ان في سنوز وفي ده. ادوس على ده، هنلاحظ ان خاصية السنوز بيحصل لها فلاشنج، معنى كده ان هي هترن بعد 5 دقايق، يعني بعد الساعة 12:04 PM. فلو حبيت ان انا الغي الكلام ده عشان ما يرنش تاني، هلاحظ ان خاصية سنوز ثبتت، معنى كده ان هو مش هيرن تاني.